ازيكم يا جماعه. موتوريلا موتو جي 32 تليفون فعلا رائع جدا ويناسب الفئه المتوسطه ودون المتوسطه. شوفوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تعرفوا سعر التليفون. يلا مع بعضينا نبتدي نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده، موتوريلا موتو جي 32. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. كل لما اجي احس ان انا فعلا وفيت حق شركه موتوريلا في شرح تليفون من تليفوناتها، افاجئ ان تروح هي خابطه السوق ومنزله تليفون جديد برضو بامكانيات جميله وسعر فعلا مقابل للقيمه وللروعه اللي هي بتنزلها. خلصت من الجي 52، فوجئت بالجي 82 وخلصت دول وقلت يا جماعه كده زي الفل، والناس دي يعني وفت حقها. وفاجئ ان هي نازله بتليفون فعلا في منتهى الروعه والكل بيتكلم عنه. ومش بس كده كمان، لا وسعره لما هتسمعوه ان شاء الله في اخر الحلقه مش هتصدقوا ان ده شركه موتوريلا. التليفون اللي معانا النهارده هو موتوريلا موتو جي 32. فعلا بمنتهى الامانه لما تحس عارف عندك كده عربيه قديمه من نوع المرسيدس وتقارنها بعربيه حتى لو كان فيها الامكانيات الكامله، بس عربيه صيني، مع الاعتذار طبعا للصين ومنتجاتها الجميله، بس برضو بيفضل العطاقه والقوه والروعه والجمال في العربيه القديمه القويه دي. هي دي شركة موتوريلا بالنسبة لأي شركات تانية بتنتج أو بتنتج تليفونات محمولة رائعة. الشركة دي فعلا كل مرة بتثبت لنا قد إيه هي متطورة وبتنتج حاجة تقدر وانت ماسكها كده تحس ان انت مش خايف، ان انت في امان، ان التليفون اللي معاك قوي وجديد ويستحمل. مش بس كده كمان، ويديك الاداء اللي انت عايزه، وفي نفس الوقت بريميوم وشيك وتقدر تتباهى بيه وانت وسط الناس عامة. خد دي كمان وتلاقي كمان سعره مناسب جدا للأسعار الناس اللي في المستوى المستهلكين المتوسطين ودون المتوسطين كمان. هنستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة، موتوريلا موتو جي 32، وهنشوف الجمال والروعة واحنا بنستعرضه حتة حتة. بس مش هنسى زي كل مرة اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة، موتوريلا موتو جي 32. يلا بينا. التليفون ده اعلن عنه في 9 يونيو 2022، وابتدى يطرح للبيع على مستوى الصين والهند 28/6 أو 28 يونيو 2022. عالميا وعلى المستوى المحلي امتى بالظبط هيطرح لسه حتى الآن لم توجد إعلان رسمي في امتى ان شاء الله بإذن الله ينزل الأسواق العالمية والمحلية في مصر. أبعاد التليفون ده 161.8 في 73.8 في 8.5 ملم. وزن التليفون 184 جرام. من الأمام جوريلا جلاس من الفئة الثالثة، ودي طبقة الحماية والإزاز الأمامي. أما الفريم بتاعه والظهر من البلاستيك القوي الرائع اللي معروف عنه. التليفون ده الظهر بتاعه متصمم بطريقة اسمها الووتر ريبلنت ديزاين، أو اللي بيدي ريفليكشن كده شكل شياكة وبريميوم قوي كده. التليفون ده مجهز إن ياخد شريحتين اتصال. نيجي بالنسبة للديسبلاي أو الشاشة عامة، فالشاشة من نوع الاي بي اس ال سي دي. الريفريش ريت بتاعها او معدل التحديث 90 هرتز. النتس بيوصل ل 550 نتس، ومدعم لل HDR 10، ولكن مش مدعم لل HDR ال 10 بلس. مساحة الشاشة 6.5 بقوة استحواذ 85.4%. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2400 بكسل بقوة 405 بي بي اي. طبقة الحماية كورنينج جوريلا جلاس من الفئة الثالثة. والتليفون ده ما بيدعمش او مش ضد المية والغبار. نيجي بالنسبة للبريتنج سيستم، هيبقى من اندرويد 12
والواجهه بتاعت موتوريلا المعروفه البسيطه اللي تعتبر تقريبا بالظبط كانها خام يعني. نيجي بالنسبه للبروسيسور، فهو كوالكوم سناب دراجون 680 4G، الاعتماديه بتاعته 6 او 6 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين طبعا ثماني النواه، الاربع انويه الاقويه، قوه 2.4 جيجا هرتز كيريو 265 جولد ده المسمى بتاعها، والاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.9 جيجا هرتز كيريو 265 سيلفر وده المسمى بتاعها. نيجي بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات فمن نوع الادرينو 610. اما بالنسبه للتليفون دوت وللميموري والذاكره، فالتليفون ده بيدعمه كروت الميموري، بياخد كارت ميموري لغايه 512 جيجا بايت. الانترنال الذاكره بتاعته او الانترنال ميموري 64 جيجا بايت و128 جيجا بايت، النوع بتاعها اليو اف اس من الفيرجن 2.2 او 2.2. الرامات بينزل نوعين من الرامات، 4 جيجا بايت رام مع ال 64 جيجا بايت ذاكره، ومع ال 128 جيجا بايت بينزل 6 جيجا بايت رام. نيجي بالنسبه للكاميرات، والكاميرات بتاعته بصراحه دقيقه وجميله وقويه ورائعه وتنفع لاي حد بينشئ محتوى بسيط. الكاميرات 3 كاميرات في الظهر معمولين بطريقه شياكه كده بتفكرنا بالاوبو. الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل ودي عريضه بتدعم البي دي اف والاو اي اس. اما الكاميرا الالترا وايد او العريضه او الزاويه العريضه قوي دي 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، ودي الاوبتيكال زوم بتاعها 4 اكس. الكاميرا الماكرو او الدبث فهي 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. التليفون ده بيدعمه او الكاميرات بتدعمها ال اي دي فلاش، وبتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند. اما بالنسبه للكاميرا السيلفي، كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى وصغيره بقوه 16 ميجا بكسل ودي عريضه فتحه عدسه 2.4، والفيديو تصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. بالنسبه للاود سبيكر فهو ستيريو من الاسفل من الاعلى، ويوجد مكان لتركيب الجاك 3.5 ملم. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن. وحدات الكوميونيكيشن الواي فاي باعلى حاجه، البلوتوث 5.2، الجي بي اس موجود دول باند، الان اف سي وده غريب جدا وموجود، والراديو موجود الاف ام راديو. اما اليو اس بي فموجود من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز فجميع السنسورز موجوده، والبصمه فهي جانبيه في زر الطاقه وزر الباور. نيجي بالنسبه للبطاريه فحدث ولا حرج، فهي 5000 ملي امبير، والشركه بتعلن ان بتستمر معاك يومين كمان. معاه فاست تشارجنج او شحن سريع بقوه 30 واط، وبيشحن تقريبا في ساعه و10 دقائق تقريبا. الالوان المازنه منه زي ما انتم شايفينها في الصور، الجرين والروز وفي الاسود. سعر التليفون المبدئي واللي تم تسعيره 210 يورو يعني تقريبا بالمصري، وده خرافه طبعا في التسعير ورائع، تقريبا يعمل 4100 بسعر النهارده وسعر تسجيل الحلقه دي. طبعا ده سعر رائع جدا مقابل الامكانيات اللي شايفينها والجميله اللي موجوده في التليفون، وكمان براند موتورولا فتبقى ماسك براند وماسك في نفس الوقت تليفون امكانياته رائعه بالمنظر دوت. يعني لغايه هنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب اكون وفيت الحلقه حقها وقلت لكم المعلومات البسيطه اللي تخليكم تقدروا تقرروا تشتروا التليفون ده من عدمه. ما تنسوناش زي كل مره، مش هنسى اوصيكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف اسفل الشاشه هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وشركه امازون. جوميا بالذات عامله عروض على الموبايلز والاكسسوارز، فانا هحط لكم اللينك بتاعها، خشوا خدوا فكره واشتروا حاجه لو لقيتوها تعجبكم دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.